ثلثي سكان تركيا عندهم صعوبة في دفع الفواتير والكراء. معدلات البطالة في تركيا وصلت لحدود 10.2%. معدلات البطالة في تركيا للمتخرجين الجامعيين وصلت إلى 22%. عجز في ميزان المدفوعات بتركيا وصل ل 11 مليار دولار. الاستثمارات الأجنبية المباشرة في تركيا انخفضت إلى 1.4% بالنسبة للناتج المحلي الإجمالي، يعني تقريبا 12 13 مليار دولار. خسارة للبنك المركزي التركي في حدود ال 25 مليار دولار. معدلات التضخم في تركيا لشهر فيفري 2024 مقارنة بشهر فيفري 2023، يعني معدلات التضخم لشهر فيفري السنوية كانت في حدود 67%. نزول في القدرة الشرائية وانخفاض القدرة الشرائية للأفراد في تركيا في آخر سنتين في حدود 80 90%. ما الذي يحدث بالضبط في الاقتصاد التركي؟ ما هي الأسباب؟ وما الذي المتوقع أن يحدث مستقبلا بناء مع المعطيات اللي عندنا حاليا؟ ما تنساوش تتفاعلوا مع الفيديو تاعي هذا، تخليو زر الإعجاب على الفيديو، أيضا اللي مش مشتركين في القناة يشتركوا حتى توصلهم الفيديوهات القادمة، خاصة وأن القناة تاعي جديدة. الاقتصاد التركي نقدروا نعتبره من أفضل النماذج الاقتصادية للدول اللي كانت عندها اقتصاديات ضعيفة الدخل أو اقتصاديات منغلقة ثم أصبحت اقتصاديات منفتحة واقتصاديات ناشئة بمعدلات نمو عالية، وكان تغير جذري يعني في الدولة التركية على العموم اقتصاديا وحتى اجتماعيا وفي البنية التحتية. تركيا حققت معدلات نمو اقتصادية موجبة مستمرة في آخر 20 سنة. متوسط النمو هذا في آخر 20 سنة كان في حدود ال 5.8. معدلات النمو هذه على الغالب خاصة قبل سنة 2019 2018، لأنه بعد ذلك بدأت تدخل تركيا في مشاكل اقتصادية، كانت بناء على الانفتاح على الأسواق الأجنبية، دخول الاستثمارات الأجنبية المباشرة، تحرير الليرة التركية، يعني تبني الليبرالية الاقتصادية اللي غير وجه تركيا حرفيا. الاستثمار في البنية التحتية، الاستثمار في المرافق السياحية، دخول الكثير من الشركات الأجنبية خلى تركيا تنتقل من دولة متخلفة إن صح التعبير، أغلبية سكانها يعيشوا حياة صعبة جدا، معدلات الفقر عالية بتركيا، بنية تحتية جد هشة، إلى دولة فيها بعض مظاهر التقدم وعندها اقتصاد نعتبره اقتصاد اللي عنده دخل فوق المتوسط. معدلات التضخم المرتفعة في تركيا وهي بداية مشاكل الاقتصاد التركي تعود بالدرجة الأولى إلى سوء استخدام السياسة النقدية. إلا تتذكروا لما خرج أردوغان قال إن أحارب الربا، هو يعرف أردوغان هو سياسي على الغالب يكون شعبوي، بطبيعة الحال لديه مختصين حوله، هو يعرف أنه الكلام هذا شعبوي، هو يعرف أن معدلات الفائدة ما هي إلا أداة تستعمل مع الطباعة، يعني باش يحددوا فيها سعر النقود عن طريق البنك المركزي فقط. أردوغان كانت عنده بيان سور أهداف سياسية، كلام شعبوي يوجه ربما للأتباع تاعو اللي يطلق عليهم محافظين في تركيا، وفي نفس الوقت أنه يضخ أموال في الاقتصاد رخيصة، يعني يخفض تكلفة القروض اللي جزء منها يروح للمستثمرين في قطاع العقار والبناء. يعني هذا النوع من المستثمرين ولا رجال الأعمال اللي معروفين أنهم يمولوا دوما الحملات الانتخابية لأردوغان، وهكذا يضرب سياسيا عصفورين بحجر واحد اللي تخليه يستمر في ممارسة السلطة والحزب تاعو يستمر في ممارسة السلطة في تركيا. على الغالب معروف أنه الاقتصاديات اللي تحقق نمو اقتصادي سريع يجب أن ترتفع معها معدلات التضخم ببساطة شديدة، لأنه قيمة النقود ترخص، الكتلة النقدية في الاقتصاد تزيد، الطلب على السلع والخدمات يزيد، الإنتاج يزيد، هذا يرفع معدلات النمو. في المقابل أيضا الطالب يأثر على الأسعار بالارتفاع باش ما يطيحوش في التضخم المفرط اللي طاحت فيه تقريبا اليوم تركيا. واش يديروا؟ يبداو يرفعوا سعر الفائدة باش يبردوا الاقتصاد إن صح التعبير. أردوغان حاول يقوم بالعملية العكسية لأهداف انتخابية، هذا اللي خلى تركيا تدخل في معدلات تضخم مفرطة. لما تحدثت انا مش انا فقط، الكثير من الناس اللي مهتمين بالاقتصاد او اقتصاديين او دارسين الاقتصاد بعيدا عن العاطفه على السياسه هذه، قلنا ان الامر هذا عمليا مستحيل انك تسرع نمو الاقتصاد وترفع تخفض معدلات البطاله وتخفض معدلات التضخم. هذا الامر عمليا رياضيا مستحيل، علميا مستحيل، وكانك تقول واحد زائد واحد قد تساوي ثلاثة. كاين ناس يقول لك عنده مستشارين وما الى ذلك، في الحقيقه الناس هادو انا اعتبرهم
مع احتراماتي لهم عندهم سذاجة كبيرة في قراءة الأوضاع وفي نظرتهم للسياسي في حد ذاته. البنك المركزي في تركيا ما عندوش سلطة، البنك المركزي في تركيا يخضع لأردوغان، والدليل أنه غيّر أعتقد 4 محافظين للبنك المركزي، وبالتالي أردوغان دومًا كان يبحث على هذاك المحافظ تاع البنك المركزي اللي يقول له yes فقط، يعني يقول له نعم، أنا معك، في هذا القرار أنا معك، وهذا اللي خلّى تركيا في الوضعية الحالية. سبب واحد آخر اللي زاد ضخّم وعمّق من الأزمة هذه هي ارتفاع أسعار الطاقة بعد الحرب الروسية الأوكرانية، هذا زاد ضخّم المشكل يعني كثيرًا. لماذا؟ لأنه بعد الحرب الروسية الأوكرانية ارتفعت أسعار الطاقة. تركيا من أكثر الدول في العالم اللي عندها استيراد كبير للمواد الطاقوية، خاصة في الصناعات التحويلية تاعها اللي تعتمد على الغاز، تعتمد على البترول. هذا اللي يخلي الاقتصاد تاعها دوما يتأثر، وخاصة ميزان المدفوعات لما ترتفع أسعار الطاقة في العالم. وهذا اللي يخلي أيضا المنتجات اللي تنتج في تركيا تزيد الأسعار تاعها الموجهة للسوق الداخلية، وهذا اللي أثّر أكثر بعد انخفاض الليرة التركية، اللي يزيد يأثّر في سعر المنتجات هذه، بالإضافة أيضًا للمشاكل الجيوسياسية اللي حدّت يعني على الحدود التركية، المشاكل في سوريا، مشاكل يعني كثيرة في الشرق الأوسط اللي يخلّي مداخل السياحة تقل، أيضًا فترة كورونا اللي خلّت مداخل السياحة تقل، أزمة اللاجئين، الكثير من المشاكل اللي نعتبرها خارجية اللي عمّقت في الأزمة الاقتصادية حاليًا، اللي سببها بطبيعة الحال السياسة الرئيسي، السياسة النقدية اللي انتهجها أردوغان. البنك المركزي التركي رفع أسعار الفائدة ب300 نقطة، عفوًا 500 نقطة، يعني 5%. البنك المركزي التركي من منتصف سنة 2022 إلى اليوم أرفع سعر الفائدة ب3365 نقطة، يعني 33.65%. واو! والله قتل الربا هذه، عطاها طريحة تاع الكلاب أردوغان. بمعنى آخر أنه تركيا اليوم هي أكثر دولة ترتفع فيها أسعار الفائدة في العالم. حتى التصريحات الأخيرة اللي خرجوا بها لأنهم يخفضوا أسعار الفائدة في الحقيقة لم تطبق على أرض الواقع، هي كانت تصريحات سياسية أكثر. بمعنى آخر كأنهم مدّوا تطمينات للمستثمرين كما قلت لك في قطاع العقار والبناء، باش يدعموا أردوغان في الحملة الانتخابية تاعو في الانتخابات البلدية اللي كانت سيئة بالنسبة لحزب أردوغان بطبيعة الحال، لأنه الأتراك عياو من الوضعية الاجتماعية اللي راهم يعيشوها. في الحقيقة المركزي كمّل في رفع الفائدة، لأنه المعطيات الاقتصادية تقول يجب على المركزي التركي يرفع سعر الفائدة، لأنها عاودت معدلات التضخم ترتفع. في بداية الفيديو تاعي تكلمت على 25 مليار دولار اللي هي تقريبا 800 مليار ليرة تركية خسارة البنك المركزي. إلا تتذكروا درت فيه واحد المنشورات في الصفحة تاعي، اللي يحب يتابعني طبعا على الصفحة تاعي اللي فيها راح تلقاوها الوحيدة اللي ننشر عليها، فيها 269 ألف متابع حتى الآن، الباقي هي مش صفحاتي، يعني صفحات باسمي فقط. إلا تتذكروا تكلمت على برنامج الودائع المؤمنة. بمعنى آخر أنه تركيا عندها مشكل كبير في أنه الناس تحط دراهمها في البنوك التركية، خاصة بالليرة التركية، لأنهم يخافوا تقلبات سعر الصرف. فأصدر القرار هذا اللي هو أننا نؤمن الودائع هذه. بمعنى آخر حط دراهمك عندنا، ما كاش إشكال، الفارق في سعر الصرف بين التاريخ اللي حطيت فيه دراهمك عندنا في البنك تاعنا والسعر الصرف الحالي تاع الماركت، لأنه الليرة التركية محرر السعر تاعها في سوق الفوركس، ندفعوه. بطبيعة الحال الليرة التركية انخفضت في آخر سنة ونص، هذا اللي خلى المركزي التركي يدفع الخسارة هذه، خاصة بعد القرار اللي صدر أنه الخزينة ما تحملش الأعباء تاع الخسارة هذه والفرق بين سعر الصرف في الودائع بالليرة التركية. هذا اللي خلى البنك المركزي يخرج بالخسائر هذه، بيان سور رايح يحلها بالطباعة، لأنها خسائر في الإيداعات بالليرة التركية. بالمناسبة هذا نقدروا نشوفوه ليدين انديكيتور، يعني مؤشر قيادي لمعدلات التضخم مرتفعة أكثر مستقبلا، لأنه المركزي سيطبع ليرة تركية أكبر. هذا اللي سيؤثر على سعر صرف الليرة التركي بالانخفاض، ويؤثر على معدلات التضخم بالارتفاع وارتفاع السعر، يعني كتلة نقدية جديدة في الاقتصاد. قلت أنه الاقتصاد التركي مازال يحقق في معدلات النمو. بطبيعة الحال إذا كاين طباعة للنقد، إذا كاين ارتفاع للأسعار، الجي دي بي ما هو إلا القيمة النهائية للسلع والخدمات المنتجة في دولة معينة خلال سنة، يعني الجي دي بي يعني الجراس دوميستيك برودكت تاع السنوي، يعني تاع سنة خلال سنة، يعني متعلق بالسعر في النهاية. ننتج 100 هاتف ب100 دولار، أو ننتج 100 هاتف
ب$110 حتى وعندي ارتفاع ب10% في مداخلي من إنتاج هذا الهاتف والسعر النهائي تاعو. ولكن في الحقيقة المعدل النمو الحقيقي اللي يعكس النمو في إنتاج السلع والخدمات عندي لم يرتفع، وهذا اللي يحدث في تركيا حاليًا تقريبًا. المتوقع مستقبلًا أنه سيرفع أكثر المركزي التركي سعر الفائدة، إلا إذا زاد أردوغان قرر ينتهز نفس الشعبوية اللي مر بها قبل سنتين، لأن المعطيات تقول أن معدلات التضخم مرشحة للارتفاع. السياسة النقدية للبنوك المركزية جد مهمة. أنا ديما نقولها عبارة مهمة جدا: من يملك المال يملك الاقتصاد. والبنوك المركزية في كل دول العالم تملك المال. لماذا؟ لأنها هي السلطة الوحيدة اللي تطبع الأموال، وهي السلطة الوحيدة اللي تقرر معدلات الفائدة حتى في البنوك. يعني كي يخرج مثلا اليوم أردوغان معدلات فائدة ب 50%، هذا راح يأثر على الإقراض لدى البنوك، على سعر الفائدة للإقراض لدى البنوك. مثلا في امريكا لما يكون الفاند ريت في 5.5%، ما راحش يمدوا القروض تحت ال 5.5%. هذا لانه البرايم ريت تاع البنوك هذه راح يكون مرتفع، ويزيدوا عليهم اكيد اسعار نسبه معينه اللي هي توقعاتهم للتضخم، المخاطره والعوائد وما الى ذلك. البنوك المركزيه حول العالم في الحقيقه عندها تاثير جد شديد على الاقتصاد، وتركيا افضل نموذج لسوء استخدام السلطه النقديه في الاقتصاد. والسياسيين على الغالب الشعبويين، لذلك حتى ولو مثلا في أمريكا الفيدرالي الأمريكي متأثر بطبيعة الحال بالسياسيين، لأنه يعين محافظ من طرف الرئيس، البوردز يعينون ايضا من طرف الرئيس، ولكن لمده 14 سنه باش ما يكونش كاين مانيبيلاسيون، يعني يتجاوزوا، يعني عهده البورد تاع الفيدرالي الامريكي تتجاوز عهده الرئيس حتى ولو فاز بعهدتين، اللي يخلي لهم جانب من الاستقلاليه. ايضا عندهم جانب استقلاليه كبير اللي تحدوا القوانين، والرئيس ولا المنتخب ما عندوش تدخل، يعني تقريبا ما يقدرش يتدخل كليا في السياسه النقديه تاع الفيدرالي الامريكي، تخليه يتعامل مع الشعبويه تاع السياسيين في بعض الحالات، ولكن على الغالب يحاول قدر الامكان انه ما يخاطرش معدلات التضخم جد مرتفعه. وهذا اللي ماناش نشوفوا فيه في تركيا، والنتيجه اللي رانا نشوفوا فيه. اللي ما يفهمش نقطه معينه يحاول يخلي لي تعليق. راح نوعدكم في حدود الاستطاعه اني ندير فيديو قصير، يعني شورت فيديو، نجاوب فيه على السؤال هذاك باختصار، نوضحه، ما كاش اشكال هكذا، باش الناس اللي يتبعوا القناه يكونوا عارفين واش راني نقول. في النهايه ما تنساوش الاشتراك في القناه، تفاعلوا مع الفيديو هذا. يعطيكم الصحه على المتابعه.